ارجع ورا. لو نبدا لو اي واحد ماشي بسرعه كده الضرب ده خليك جنبي عند الرئيس. يلا كنت بقول عليك على ميال. خش يا ريس من الباب. خش يا في البلكونه. قلب بلوك. اطلع فك التركيب ده. التكييف ده وقت النوم والحاجات اللي هو بلاوي. تربة ايه يا عم صلاح؟ تربة ايه دلوقتي؟ تعال تعال اوعى لا اله الا الله. أشهد لا إله إلا الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد لا إله إلا الله. ترجع تسجل من